وي اذا نستمروا شفنا السينوس ليكواسيون ديال السينوس شفنا ليكواسيون ديال الكوسينوس نشوفوا سيت فوا ليكواسيون ديال الطونجونت اوكي اذا نشوفوا الطونجونت ديال اكس اذا كانت عندي واحد ليكواسيون كتكتب على شكل طونجونت دو اكس ايغال طونجونت دو ا طونجونت دو ا الوغ نشوفوا شكون هما لي بوين بحال اللي صوبنا السينوس كوسينوس نفس البروسيدور غادي نصوبوها بالنسبه للطونجونت اذا نشوفوا شكون هما لي بوين ben cosinus, sinus, ben voilà, O, moins 1, 1, 1. هذا لاكس ديالها لاكس ديال الطونجونت تحتاجو لاكس ديال الطونجونت دابا سي لاكس ديال الطونجونت اوكي اذا فوالا نبدا ناخذ هذا لاكس هذا هو لاكس ديال الطونجونت اذا هنا تقريبا هنا موان 1 كذلك هنا سي 1 سي لاكس ديال الطونجونت لاكس ديال الكوسينوس لاكس ديال السينوس لوريجين او 1 1 موان 1 سي لو سيركل تريغونوميتريك الوغ لو سيركل تريغونوميتريك شكون هو اكس شكون هما القيم ديال اكس بحيث الطونجون ديال اكس كتساوي الطونجون ديال ا اذا ناخذ مثلا هاد لو بوين ناخذ هاد لو بوين ا اذا هاد لو بوين ا هذا هو لو بوين ا اذا فين هو الطونجونت ديالو هذا هو لابسيس كورفيلين ا اكس ممكن تاخذ ا اكس كقيمه اول قيمه اللي هي بديهيه هو ان اكس خاصها تكون كتساوي ا حيت لا خديتي اكس كتساوي ا اذا تولي عندي الطونجون ديال ا تساوي الطونجون ديال ا اذا اكس اول قيمه اللي هي باينه هو ان اكس ممكن تساوي ا نشوفوا الطونجون ديال ا فين هو اذا ا زائد جوج كابي زائد جوج كابي فوالا زائد جوج كابي بحيث كتنتمي الى زد الا مشينا ما نكتبهاش هنا باش ما ديرونجينيش اذا هذه هي ا زائد جوج كابي بحيث كتنتمي الى زد اذا طولنا باش نلقاو القيمه ديال الطونجونت اذا غنطول هذه اذا هذه هي القيمه هذه القيمه هذه ديال الطونجون ديال واش كاينه اذا من غير هذا لو بوين واش كاينه شي بوين واحد اخر على الدائره اللي عندها نفس الطونجونت نفس هذه القيمه الطونجونت كاينه متماثله هذه المره ماشي بالنسبه للاكس ديال السينوس ماشي بالنسبه للاكس ماشي اكس ماشي سيمتري اكسيال ماشي التماثل المحوري التماثل المركزي اذا لو بوين اللي متماثله مع هذا لو بوين بالنسبه لاو اذا هي هذه كاين هذا لو بوين هذا لو بوين حتى هو الطونجون شحال كيساوي ديالو كيساوي هاد القيمه اللي هي الطونجون دو ا اذا كاينين دو بوين كيكونوا كيفاش دايرين متماثلين بالنسبه لو سونتر او اذا كاين هاد لو بوين شحال هي هاد لو بوين اذا كانت هذه ا هذه شحال تكون ها هي ا وزيد على شحال زيد على نص دوره اذا هذه هي بي زائد ا مع زائد جوج كابي بحيث كتنتمي الى زد توجور بحيث كتنتمي الى زد اذا اكس ممكن تاخذ هذه القيمه هذه وممكن تاخذ هذه القيمه هذه جوج ديال القيم عندنا اذا هنا شنو ممكن نقولوا بان اكس ممكن تقيس ا زائد جوج كابي بحيث كتنتمي الى زد وي او اكس او اكس تقيس ماذا بي زائد ا زائد جوج كابي بحيث تنتمي الى زد اذا جوج ديال الحلول اوكي اذا جوج ديال الحلول بالنسبه للسينوس شنو هما الحلول سينوس دو اكس ايغال سينوس دو ا الوغ اكس تساوي ا او اكس تساوي بي ناقص ا زائد جوج كابي زائد جوج كابي بالنسبه للكوسينوس كوسينوس دو اكس ايغال كوسينوس دو ا شنو شفنا اكس كتساوي ا او اكس كتساوي ناقص ا بالنسبه للطونجونت طونجون ديال اكس كتساوي طونجون ديال ا اذا اكس كتساوي ا زائد جوج كابي او اكس كتساوي بي زائد ا بي زائد ا زائد جوج كابي بحيث كتنتمي الى زد اذا خاصك تكون حافظهم باغ كور اذا جوج ديال الحلول اذا هاد جوج الحلول ممكن نعبر عليهم بطريقه اخرى وابسط اوترومون دي
ممكن هاد جوج الحلول نعبر عليهم بطريقه اخرى. هذا هو الجميل بالنسبه للطونجونت، هو انك جوج ديال الحلول عاد غادي ندير هادي اتحاد اونيون هادي، ويوليو عندي جوج ديال الاشياء اتحاد. وفي التمارين غادي نبقى ندير جوج تقطيرات، بزاف عليا جوج تقطيرات. بالنسبه للطونجونت كنسامبليفي عليه شويه. بالنسبه لهاد الجوج ممكن نعبر عليهم بافصول واحد، افصول واحد بلا ما ندير جوج افصولات. افصول واحد كيجمعهم بجوج. اذا شنو هو هذاك الافصول الواحد؟ اش كتلاحظ باش تطيح في هاد جوج ديال النقط؟ انت في هاد لو بوين باش توصل ليه ثاني خاصك تجيب جوج دورة، تزيد جوج بي، انا طحت فيه، زيد جوج بي، انا طحت فيه، زيد جوج بي كذلك، انا طحت فيه، 4 بي، انا طحت فيه. دابا ندوز لهذا حتى هو باش نطيح فيه هو النيت، خاصني نزيد جوج بي، دورة كاملة، جوج بي دورة كاملة، انا طحت فيه. عاوتاني 4 بي، انا طحت فيه. كل بوين كنبقى نضرب عليه دورة باش عاد نوصل ليه، ياك؟ ممكن انني هاد لو بوين نزيد عليه غير نصف دوره، نزيد عليه غير بي، الا زدت عليه بي غنطيح في هذا. دابا الا زدت عاوتاني الا كنت هنا وزدت جوج بي غنطيح في هذا. عاوتاني كنت هنا زدت 3 بي، ها الاولى، ها الثانيه، ها الثالثه. اذا نزيد دابا 4 بي، ها بي، جوج بي، 3 بي، 4 بي. اش كتلاحظ؟ ممكن انني ننطلق غير من هذا ونطيح في جوج ديال النقط، نطيح فيهم، مره نطيح في هذا، مره نطيح في هذا، مره نطيح في هذا. ما بقاش غادي ب 2 بي، ما بقاش غادي بجوج بي، ما بقاش غادي بدوره كامله، نبقى غادي غير بنصف دوره. زدت نصف دوره نطيحن، نزيد نصف دوره اخرى نطيحن، نزيد نصف دوره اخرى نطيحن، نصف دوره نطيحن، حيت هما متماثلين بالنسبه للاكس، متماثلين بالنسبه للاكس لو سونتر. اذا ممكن انني هادو بجوج نعبر عليهم ما نديرش زائد جوج كابي، ندير اكس. اوترومون دي اكس شنو كتقيس؟ غير هاد هذا اللي كان عندي في الاول. وشنو نبقى نزيد عليه؟ ما نزيدش عليه جوج كابي. اذا ندير زائد كابي، بحيث ك تنتمي الى زد. دابا هاد الافصول هذا اللي درت هنا وحيد، هاد الافصول راه كيمثل شكون؟ كيمثل هاد النقطه وكيمثل هاد النقطه بجوجهم، كيمثل هاد الافصولين معا. صافي، يعني هاد الافصولين معا كيعبر عليهم افصول واحد اللي هو شكون؟ هو اكس كتقيس زائد ماشي جوج كابي، غير كابي. كنزيد ليها عدد كيفما كان، يعني ماشي ضروري 2 كابي وعدد زوجي مضروب في بي. اذا هنا زائد كابي، كا ينتمي الى زد. اذا شنو هي لونسومبل سوليسيون اس في المجموعه ا بطبيعه الحال؟ هي زائد كابي، بحيث كا تنتمي الى زد. هكا سامبليفي لو ماكسيموم. كنت شنو غادي ندير؟ كاين اللي غادي يديرو صحيح، حتى هي شي صحيح اللي غادي تجيني الخدمه طويله. كاين اللي غادي يدير اس دون ار سي ا بلس 2 كابي تيل كو كا ابارتيان ا زد اونتر اكولاد اونيون اتحاد بي بلس ا زائد 2 كابي تيل كو كا ابارتيان ا زد. اذا ممكن دير بحال هكا طويل شي شويه داكشي. وممكن انك هاد الجوج هادو راه كيعبر عليهم افصول واحد مختصر اللي هو شكون؟ ا زائد كابي. حيت هاد جوج الافاصيل و بي زائد كيفاش دايرين؟ متماثلين بالنسبه لو سونتر. اذا جوج الاشياء متماثلين بالنسبه لو سونتر، لي دو بوين متماثلين بالنسبه لو سونتر. اذا شنو هي العلاقه اللي كتربط ما بيناتهم؟ نصف دائره، نصف دواره هذه باش نوصل هذه نزيد نصف دواره. اوكي نصف. اذا ممكن انني نعبر عليهم بافصول واحد، ندير غير وما نزيدش جوج بي كامله، نزيد غير كابي. الا زدت بي، الا عطيت كا كتساوي واحد، الا عطيت كا كتساوي زيرو، يلا نمشيو بشويه. الا عطيت كا كتساوي زيرو، اذا شنو تبقى ليا؟ غادي تبقى غير انا هنا. الا عطيت كا كتساوي واحد، اذا تولي عندي زائد بي، اذا نزيد عليها نصف دوره، انا تحت هنا. الا عطيت كا كتساوي جوج، اذا تولي عندي زائد جوج بي، اذا هاد نزيد عليها جوج بي، هنا تحت هنا. الا عطيت كا كتساوي 3، اذا زائد 3 بي، اذا هي نزيد عليها 3 بي، وحده جوج 3، هنا تحت هنا. اش كتلاحظ؟ مره هنا مره هنا مره هنا مره هنا، اشاك فوا نغومبلاسي كا نطيح مره هنا نطيح مره هنا. اذا شكون هو اللي كيعبر على لي دو بوين اون ميم طون؟ هو هذا زائد كابي، ما نديرش جوج كابي غير كابي. اذا فوالا سي اس دو ار. اذا فوالا الريزومي هو هذا. الحل ديال طونجون دو اكس ايكال طونجون دو شنو هي؟
هي اكس ممكن تاخذ ا زائد كابي، ا زائد كابي، بحيث كتنتمي الى زد. بغيتي تفهم كومون سا سباس، خاصك تتبع شي شويه، تعرف شويه لو سيركل تريغونومتريك شنو كيوقع فيها. اذا سا مارش، اذا هذه هي اس دو ار. اكزومبل 1. إذا résoudre dans 1 de l'équation de la racine 3 par exemple, tangent de x moins 1 égale 0. إذا نحلوا هذه المعادلة هذه، نقدروا نسميو هذه المعادلة نسميوها أو. إذا أول حاجة نكتبوها على شكل طونجونت كيساوي طونجونت، ديما طونجونت كيساوي طونجونت، ولا السينوس كتساوي سينوس، ولا كوسينوس كتساوي كوسينوس، بحال اللي شفنا المرة اللي فاتت. دابا طونجونت كتساوي طونجونت. إذا l'équation E équivalent à quoi؟ équivalent à quoi؟ إذا نخلي الطونجونت بوحدها في مكان، إذا راسين 3 tangent de x égale 1. C'est-à-dire, نقسم على racine 3. C'est-à-dire, tangent de x égale 1 sur racine 3. نضرب في المرافق، نضرب في racine 3 الفوق racine 3 لتحت. دو tangent de x égale، نضرب في racine 3 الفوق racine 3 لتحت تعطيني racine 3 sur 3. إذا هنا حنا بعدا في طونجون دو إكس إيكال كيلكو شوز. إذا شنو هي هاد الحاجة هادي باش نردوها طونجونت كيتساوي طونجونت؟ راسين 3 سور 3 كاين عندنا في الطابلو. شكون هي الحاجة اللي عندها طونجونت كيساوي راسين 3 سور 3؟ إذا كنظن هي بي سور 6. بي سور 6. طونجون ديال بي سور 6 هو راسين 3 سور 3. إذا نغومبلاسي دو. إذا ندو طونجون دو إكس إيكال كوا؟ طونجونت دو بي سور 6. Cette racine 3 sur 3 là, elle est tangente de pi sur 6. Ok. Donc voilà. إذا حنا كتبنا على شكل tangente كتساوي tangente. إذا voilà نطبقوا القاعدة. إذا هذه x شنو كتقيس؟ ainsi la variable x qu'on cherche c'est pi sur 6 plus ماشي 2k pi plus k pi. Et que k appartient à z. إذا voilà pi sur طونجون ديال اكس كتساوي طونجون دو ا، الوغ اكس كتساوي ا. اذا هذه الحاجه كتساوي هذه الحاجه. اذا اكس كتساوي هذه الحاجه ولكن زائد كابي. صافي زائد كابي بحيث كتنتمي الى زد. طونجون ديال اكس كتساوي طونجون بي على 6. اذا اكس كتقايس بي على 6 زائد كابي بحيث كتنتمي الى زد. اذا اس دونك ار سي كوا بي على 6 زائد كابي بحيث كتنتمي إلى زد. اوكي. إذا جيسبر تكونوا فهمتوا شنو معنيت. هذا درت مجموعة الحلول. فاش درنا مجموعة الحلول في ار؟ نشوفوا مجموعة الحلول في شي مجال مثلا. إذا نمسحوا شوية هنا. اوكي. فوالا. Ok, deuxième question. Déduire les solutions de E dans l'intervalle مثلا moins pi نختاروا عاوتاني moins pi de pi. moins pi de pi مثلا ها كمثال. اذا دابا هاد المره بغيت الحلول فاش في المجال موان بي دو بي. ولكن شحال عندي من تقطير؟ واش يكون عندي جوج تقطيرات بحال سينوس كوسينوس؟ ماشي ضروري بحال سينوس كوسينوس. شحال عندي من تقطير فينالمون؟ عندي تقطير واحد، عندي حاجه واحده اللي غادي نمشي نقطر. اذا نمشيو نديرو تقطير. اذا بي على 6 زائد كابي هنا فيرمي. اذا دو بي موان شنو نزيد ناقص بي على 6 باش نطير هاد بي على 6. اذا بي على 6 زائد كابي ناقص بي على 6.
إذا بي على 6 مع ناقص بي على 6 مشات، إذا تبقى لنا كا بي، إذا هنا ناقص بي، إذا هي ناقص 7 بي على 6، كذلك هنا 12 بي، إذا هي 11 بي على 6. نحيدو بي من جميع الأطراف تبقى لنا كا، إذا 11 على 6، 11 على 6 وناقص 7 على، حتى جيت نضرب شي واحد على جوج ما كايناش هذيك جوج كا بي اصلا، كاينه غير كا، اذا هذيك واحد على جوج ما كايناش، اذا حنا لقينا كا محصوره ما بين هذيك وهذيك، اذا كا محصوره ما بين 1.9 وناقص 1.1، اذا زيرو. شي ديما انا كنرسم باش ما نخطاش، ما فيا ما نبقى نفكر، اذا هي واحد على 1.9 وناقص 1.1. إذا شنو هما الأعداد النسبية؟ كاينة ناقص 1، كاينة 0، كاينة 1. إذا puisque K appartient à Z, alors K appartient moins 1, 0, 1. إذا ثلاثة ديال الحلول لقيت، إذا ثلاثة ديال الحلول. إذا pour K égale moins 1. Pour K égale moins 1, إذا نرمبلاسي، إذا X تقيس P على 6 زائد موان 1 بي، مكايناش هاديك جوج، تقيس إذا P على 6 ناقص بي، إذا تقيس، إذا هي بي ناقص بي، إذا هي ناقص 5 بي على 6. إذا pour K égale 0, K égale 0 cette fois, X تقيس P على 6 زائد 0 بي، إذا 0 في بي مشات، إذا تبقى لنا P على 6. pour K cette fois, pour K égale 1, X تقيس P على 6 زائد 1 بي تقيس بي على 6 زائد بي، إذا اللي كتقيس فينالمون 7 بي على 6. فوالا، إذا هادو هما ثلاثة د الحلول ديالي. إذا اس ممكن نكتب لونسومبل اس تبعنا، إذا اس ainsi S égale S في أي مجال ناقص بي 2 بي في هذا المجال. شنو هي؟ يعني مجموعة الحلول في هذا المجال. إذا لقينا ناقص 5 بي على 6، لقينا ناقص 5 بي على 6 و بي على 6 و 7 بي على 6. إذا فوالا ثلاثة ديال الحلول. اوكي، إذا شنو ممكن ندير هنا؟ ممكن أنا نمشي ندير لومبلاسمون ديالهم، إذا فين كاينين على الدائرة. إذا troisièmement placer les solutions trouvées sur le cercle trigonométrique. هنا خاصني ننتبه بان نحصل على دو بوين. كي دايرين هاد دو بوين؟ شنو قلنا؟ هاد دو بوين كيكونوا سيميتريك، ولكن بالنسبه للمركز باش نتابعوا طونجون دابا بالنسبه للمركز. اذا كتكون شي شويه ديال بويسكو ما عنديش هذوك لي دو بوين، ما خديتهمش سيباري، ما مشيتش اثرت الاولاني واثرت الثاني، ما مشيتش درت بي على 6 زائد 2 كابي اثرتها وشفت شنو عطاتني، وناقص وبي زائد بي على 6 زائد، ما مشيتش خديت كل بوين سيباري. دابا انا خاصني المركز حصلت على ثلاثه ديال الحلول ديال المعادله، ما كيمثلوش واخا عطاوهم لي نفس التأطير، ولكن ما كيمثلوش نفس النقطه. اذا هنا خاصني ننتبه بالنسبه للطونجون.
متفقين بالنسبه للسينوس والكوسينوس وي نفس النقطه، ولكن بويسكو دابا في الطونجونت هما كانوا عندي دو بوين متماثلين بالنسبه للاو، ولكن انا هاد دو بوين عبرت عليهم باوفسول وحيد. يعني ذاك الاوفسول الوحيد اللي هو هنا في هذه الحاله اللي هو بي اس زائد كابي التأطير ملي اثرتو عطاني ثلاثه ديال الحلول. اذا هذوك ثلاثه الحلول ماشي نفس لو بوين، هاد ثلاثه الحلول ديال لي دو بوين كاملين. اذا شنو غادي نمشيو نديرو؟ اذا نمشيو نحطو بي على 6 هي الاولانيه. اذا بي غنقسمها على 6 ونخطر في واحد. اذا هي بي غنقسمها على 6، اذا غنضرب في الاولانيه الثاني. اذا هي بي قسمتها على 6 شحال ناخذ من طرف؟ اذا واحد. اذا هذه بي على 6 اوكي. اذا هذه بي على 6 نشوف 7 بي على 6 فين جات، ونشوف كذلك ناقص 5 بي على 6 فين جات. غير هما خاصك تعرف بان كيفاش دايرين كيفاش كيمشيو، خاصني نكون ذكي. هادي نتصنتو ليها مزيان. الا بديت بهادي بديت باول واحد عطاه ليا، اول واحد خرج ليا هو بالنسبه لك كتساوي ناقص واحد. اول واحد خرج لي هو شكون؟ هو ناقص 5 بي على 6. نبدا بهادي ناقص 5 بي على 6 صافي. انا كنعطيكم واحد لاستيوس هنا، لاستيوس بدا باول واحد صافي ناقص 5 بي على 6. اذا ناقص 5 بي على 6 بي نقسم على 6 نقسم على 5. هنا هي بي قسمتها على 6 وناخذ شحال من طرف؟ ناخذ 5 في اتجاه المعاكس حيت عندي الناقص. اذا 1 2 3 4 5. اذا هي هذه. اذا هذه هي ناقص 5 بي على 6. انا مثلت الاولاني، هذا اول واحد مثلته. عرف اللي تابعو هو اللي متماثل معاه بالنسبه لاو. ها هو اللي تابعو بي على 6. شكون اللي تابعو؟ هذاك اللي تابعو ثاني متماثل معاه. رجع اللي تابعو. هذه هي شكون؟ هي 7 بي على 6. شي ما باش عرفت 7 بي على 6 انت بغيتي تمشي تاكد. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثه، ها اربعه، ها خمسه، ها سته، ها سبعه. ممكن انك انا كنعطيك اسيس باش تسهل عليك حتى كيفاش تمثل على الدائره. بالنسبه للطونجونت كون ذكي. اول واحد عندك، اول سوليسيون لقيتيه هو اللي غادي تمشي تمثلو. انا مشيت مثلته وصافي. اللي تابعو ها هو متماثل معاه، اللي تابعو غادي يكون متماثل معاه، اللي تابعو كذلك غادي يكون متماثل. اللي تابعو بحال كنبقى ندير اوستيولي، كنبقى تذبذب هنا. الاولاني هنا غادي يكون مثلا هو الاولاني لقيناه هنا، عرف بان الثاني غادي يكون هنا، الثالث غادي يكون هنا، كون كان الرابع غادي يكون هنا، كون كان الخامس غادي يكون هنا. كنبقاو سير واجه اوكي. اذا حنا مثلنا الحلول بالنسبه لهاد النقطه بي على 6. بالنسبه لهاد النقطه لقينا بان ناقص 5 بي على 6 هي الاولى، عاد 7 بي على 6. ديما رتب الحلول غادي يساعدني. علاش كنقول لك رتب الحلول؟ يساعدني في المتراجحات من بعد. المتراجحات ديال السينوس والكوسينوس انا جاي ليهم. انا بالعين كندير لكم لومبلاسمون في الدائره وترتيب الحلول باش يساعدوني في المتراجحات. اذا فوالا اون بلاسي لي سوليسيون. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا. دابا حد الان شفنا السينوس في لي فيديو اللي فاتوا، شفنا السينوس، شفنا الكوسينوس، وحنا دابا شفنا عاوتاني الطونجونت. الوغ سا مارش. حنا غادي نبقى نزيد. اذا انت ولات عندك ان باجاج ديال السينوس كوسينوس والطونجونت ديال لي زيكواسيون ديالهم. اوكي لي زيكواسيون. فوالا اذا افير توجور لي زيكزارسيس. عاود التمارين حاول دير لومبلاسمون ديما في الدائره. ساعد نفسك ديما دير لومبلاسمون في لي زيكواسيون في المعادلات باش ملي توصل للتريغونوميتري تكون متريني كيفاش تبلاصي. حيت في التريغونوميتري اوبليجي ما تمثل باش عاد تلقى الحل ديال المتراجحه. اوكي حتى اشاك فوا كنضيع الوقت دابا وكندير لكم لومبلاسمون. عارف راسي لومبلاسمون اوبليجي خاص الانسان يمثل في المتراجحات ديال السينوس والكوسينوس، وبالتالي حنا كنترينيو فرصه فين كنترينيو اننا نمثلو. المعادله ديال السينوس والكوسينوس والطونجونت قبل ما كنحلها في واحد المجال خاصني نحلها فاش؟ خاصني نحلها في المجموعه ار. نلقى في المجموعه ار الحلول كيفاش كتكتب. عاد نمشي ندير التأطير الا بغيت شي مجال الحلول في واحد المجال. اوكي اذا افير توجور لي زيكزارسيس.